في هذه الفيديو غنشوفوا l'interface d'utilisateur. Donc هنا عندنا اول حاجه هنا الفوق عندنا لا بار دو تي داكسي رابيد. هذه لا بار دو تي داكسي رابيد اشنا هي لوتيليتي ديالها؟ هي غير كتسهل علينا لاكسي. باغ اكزومبل كنخدم بسيرفاس كندير اجوتي باغ اكزومبل او ليو باش نمشي باغ اكزومبل لجيري وندير باغ اكزومبل فاريونت. انا كنخدم في اركيتكتور او ليو باش ندير هذا من اركيتكتور كنمشي جيري وكندير فاريونت جابوي عاد كندير زعما الفونكسيوناليتي ديالي كنجي غير جيري كنوريك على لا كوموند اللي كنخدم فيها بزاف كندير لها اجوتي. ها هي كاينه هنا دوكو. ها هي عندنا باش نتحكموا في هاد لومبلاسمون ديال هاد لي زوتي كنجيو هنا على هاد لا فليش كنديرو بيرسوناليزي. باغ اكزومبل هاد سيرفاس بغيتها تكون هي الاولى جابوي سور سيرفاس وكنبدل لها البلاصه ديالها. باغ اكزومبل نجيبها حدا امبريمي حدا امبريمي. اوكي ها هي جات حدا امبريمي. سينو بغيت نحيدها مننا جو مون ديباراسي من هذه ما بقيتش كنستعملها. كليك دغوا سوبريمي دو لا بار دو تي داكسي رابيد. ها هي مشات. باغ اكزومبل فاريونت حتى هي بغيت نحيدها من هنا كندير كليك دغوا سوبريمي دو لا بار. ها هي مشات. سينو بغيت نردها كنجي جيري فاريونت اجوتي. هي رجعت. دونك هذه الفائده ديال هاد لا بار داكسي رابيد. دوزيام شوز عندنا هادو كيتسماو لي زونغلي. اونغلي اركيتكتور، اونغلي ستركتور، اونغلي اسيي، اونغلي كولابوري، اونغلي جيري. دونك هادو سي لي زونغلي. كل اونغلي كيكونوا فيها دي بانو. باغ اكزومبل اركيتكتور بانو كرياسيون هادو كاملين. هذا بانو كرياسيون، بانو سيركولاسيون، بانو موديل. وكل بانو باغ اكزومبل بانو موديل كيكونوا فيه دي فونكسيون. بانو موديل فيه فونكسيون تكست 3 دي، فيه فونكسيون لين دو موديل، فيه مثلا كرياسيون، فيه فونكسيون فenêtre، فونكسيون توا، فونكسيون سول. دونك سي لي زونغلي. عندنا هنا لي زونغلي كل اونغلي فيه دي بانو، بانو ستركتور، بانو اسsemblage، بانو فونداسيون. وكل بانو فيه دي فونكسيون. بانو ستركتور فيه فونكسيون مور، فونكسيون سول اكسيتيرا. دونك هذا سكي كونسيرن هاد لا بارتي. عندنا هنا لا بارتي دو ديسان. دونك كنسميوها زون دو ديسان. دونك هنا فين كنديسينيو وكنموديليزيو لو بروجي ديالنا. هاد لا بارتي نورمالمون كيعرفها كلشي دونك غير بور لو ديسان. عندنا هنا لا بارتي ديال لو كونترول دو فيو. هنا فين كنكونتروليو لو فيو ديالنا. باغ اكزومبل ندير غير ان بيتي اكزومبل كنرسم هاد لو مور كنجي باغ اكزومبل le 3D vue en 3D. ها هو لو مور ديالي. دونك بغيت غير نشوف هاد لو مور ديالي اوترومون. باغ اكزومبل هنا كاينين بلوزيور فونكسيون بلوزيور كوموند. باغ اكزومبل on va voir juste un parce que هادو غنشرحهم من بعد. دونك غير باغ اكزومبل بغيت نشوفو بواحد لا فيو رياليست. دونك ها هو puisque le mur c'est en béton كيعطيني لا فيو ديالو القريبه لا رياليتي. باغ اكزومبل هنا كولور يونيفورم. Par exemple, ombré. Qui est foncé chouïa. Image filière. Ligne cachée. Qui est cachée à la ligne. Ombré. Donc, هنا كنتحكم غير في la vue. Après هنا كندير faible la moyen ولا. Donc هذا qui concerne le contrôle de vue. عندنا هنا فين كاينه près. هاد لا بار كتسمى لا بار دو ستاتيو. دونك اي حاجه بغيت نديرها par exemple كيقول لك كليكي بور سيليكسيوني ابويي سور تاب. كيقول لك كليك على شي كوموند باش تبدا الخدمه تاعك. باغ اكزومبل كليكيت على مور كيقول لك بري بري. ملي كنجي لا زون دو ديسان ديالي كيقول لك كليكي بور سيزير لو بوين دو ديبار. دونك كنختار شي بوين دو ديبار اي جابوي كيقول لك سيزيسي لو بوين داريفي ديال المور. point d'arrivée échappe. ها هو المير ترسم. دونك في هاد لا بار دو ستاتيو كتعطينا لو chemin à suivre ولا لو مود اوبيراتوار pour réaliser une commande. كيقول لك sélectionner une fonction. كتسيليكسيوني fonction كيقول لك choisir le premier point. t'appuies sur le premier point كيقول لك le deuxième point ديال la fin de mur كتوريك صافي تسالات l'opération ديالي. Et la même chose pour toutes les fonctions.
هنا عندي les propriétés ديال l'élément choisi. Par exemple, je donne un petit exemple là, كنختار mur. هنا عندنا ديما par défaut كتكون plan des tâches. ديما ملي ما كنكون مختار حتى شي fonction كيكون عندي plan des tâches. Une fois كنختار واحد la fonction كتعطيني par exemple j'ai appuyé sur le mur كيعطيني هنا les différents types de murs. وهنا les détails sur le mur. Tout ce qui concerne le mur, on a modifié le type de mur pour plus de paramètres. هذا غنشرحوه من بعد. عندنا هنا arborescence du projet. Donc arborescence du projet كنتلاقاو les différents vues ديال le projet. عندنا par exemple plan d'étage, plan de plafond, vue 3D, les élévations, légende, nomenclature quantité هذا pour le mitré غنشرحوه, les feuilles, les familles, les groupes. Donc هنا ce qui concerne l'arborescence du projet غنجيو ليه وغنشرحوا كل بلاصه فيه اش كتعني. دونك ça c'est juste en gros هاد l'interface ديال l'utilisateur بحال اش دايره.